السلام عليكم خوتنا الفلاحة. اليوم غنطرق لموضوع تقليم الأشجار المثمرة أو ما يسمى بلا طيب. اليوم غنشوفوا تقليم شجرة الكليمونتين. أول خطوة بطبيعة الحال هو تعقيم الأدوات ديال التقليم اللي هما سوا السيكاتور أو المنشار. التعقيم هيكون عن طريق جافيل أو الكول، باش إلا كانوا فيهم شي أمراض ما تمشيش للشجرة، ولا كانت شي شجرة مريضة ما تعديش لينا الشجرة الأخرى. الخطوة الثانية هي نمشيو للقلب ديال الشجرة ونقوموا بتخفيف الأغصان اللي مغطية على الشجرة باش نسهلوا عملية التركيب الضوئي، وكذلك باش نهويو الشجرة. من بعد نقلبوا على لي بورجون، أي بورجون ما صارش يتحيد، وكذلك الأغصان اللي طالعين الفوق اللي هما أغصان تستهلكوا لي زونغري والماء وما تنتجوش الثمار. في بعض الحالات تلقاو بعض الأغصان متقاربين ومتلاصقين بحال في هذه الحالة نحيدوا واحد ونخليو الآخر باش ما يكونش تنافس بين الأغصان ويكون شويه ديال الاسباس. الهدف من هذه الخطوة هو في فترة ديال التزهير الشجرة تلقى الطاقة الكافية والاسباس باش تولد، ومن بعد ما يكونش عندنا مشكل ديال التنافس بين الأغصان. وما نساوش إلا لقينا شعروشة طوال أو ما يسمى بسراق الماء هما خاصهم يتحيدوا. واخر خطوه هو اننا ندوزو الماستيك في المناطق اللي قطعنا من الشجره باش ما تمرض لينا الشجره. الهدف من هذه العمليه هو الحصول على ثمار جيده وذات جوده عاليه. مع تحيات سويد.